جديدة في الاستماع في ساعتنا الثانية في رباط بيوتي. نعاود نفكر بالضيوف الحاضرين بحذانا نجم الدين الشاملية دكتورة أمراض جلدية، معنا مدام فايزة سكوحي خبير التجميل، كيف حاضرة بحذانا سلمى باللعج، وكيف حاضرة بحذانا مدام كوثر خلاص. سلمى سلمى عرفنا بروحك أكثر قبل كل شيء. صباح الخير ونشكرك على الاستضافة. سلمى باللاج خبير التجميل، عندي قاعة حلاقة وتجميل يعني في صفاقس، رئيسة غرفة التجميل بصفاقس زادا، ومدام كوثر عضوة معايا في الغرفة هذه. دونك سلمى اليوم قلنا موضوعنا باش نحكيو على الهوم كير، العناية في المنزل. برشا نسينا احنا نحبوا نتلهيو برواحنا في الدار، معناها بأبسط الحلول، معناها نلقاو حاجات بحذانا في الدار حاضرين باش نتلهيو بجمالنا. تعرف في الوجه قبل ما نجيو نخدموا المكياج نحبوا نلقاو البوم تاعنا حاضر قبل ما نعملوا الباز الفوندوتان كيما كانت تحكي فايزة في الساعه الاولى، انها باش نجيو نعملوا الكونتورينغ والهايلايت وكل شيء. نخدموا الخدمه هذه كما تكون ديجا الخدمه من الاول الباز حاضر في الدار. شنو نجموا نعملوا كخبير تجميل؟ شنو تنصح المستمعين مدام سلمى؟ العناية بالبشرة هي راهي معناتها الانسان يلزمه حسب الوقت، يعني مش كيما تعتني ببشرتك نفس لي ماسك اللي تعملهم في الصيف تعملهم في الشتاء تعملهم في كل وقت. حسب زيتها المناسبة، حسب اللي شنو انت تشيرش، معناها الهدف اللي تلوج عليه انت. شنو تحب من وجهك؟ تحبه يلمع بعد الصيف مثلا، تحب تقشر شويه هذيك الترسبات نتاع الميلانينوم اللي نظف الميلانين اللي قاعده على الوجه وتكاثر، فهمتوا؟ القشره الغامقه يعني يختلف هذايا من فهمت من وقت الوقت. بون بالنسبه مثلا انسانه نقولوا عروسه تحب تعمل ماسك تغذي وجهها قبل بريود العرس نتاعها وتحب تعتني به، سهل برشا. الماسك هذيا تاخذ اصفر نتاع عظمه يكون عربي، فهمت؟ تعمل زوز مغارف فازلين، وتعمل مغرفه عسل نحله، وتعمل مغرفه لوز مر. لوز مر وين نلقاو الرز المر؟ اللي موجود في الفارماسي. الزيوت هذوما انا ننصحكم تاخذوهم من لي فارماسي، ما تاخذوهمش من بلايص اخرى، خاطر فما هكا عند عطارين وكل ما يطلعش زيت حكم. ايوه مش ما يطلعش زيت حكم. فما لي فارماسي بيو توا، انا لي فارماسي بيو. اي فما لي فارماسي بيو يعني تاخذ حاجه من بلاصه موثوق منها باش تلقى النتيجه اللي انت تلوج عليها. الوغ ناخذوا الفازلين هو الاول، نحطوه على هكا، تنجم تعملوا اون بان ماري والا تحطوا على النار هكا دو بلاش قدام عينك، دو بلاش هو يتحلل الفازلين، وانت تهبطوا تحطوا معاه العسل، غرفه العسل، وتحركوا مليح مليح خاطر العسل ساعات يبدا فيه في الحبيبات، وتزيد عليه مغرفه اللوز المر، وتزيد عليه العظمه العربي، وتحركهم بالكدا بالكدا بالكدا. كان عندك هذاك ميكسر ولا حاجه، وتحطهم في بو ينجموا يقعدوا حتى اون سيمين في الفريجيدير بيان سور، وتستعمل منه لوجهك ليديك. راهي تطلع كريم تري سويوز، ريحتها بنينه، ما تقولش راهو بالعظمه باش نحب العباد تجربها وتشوف، معناها تطلع كريمه هايله ترطب بالكدا الوجه كيما تعرف معناها. اي كيما تعرف معناها اللي الفازلين هو مرطب معناها، وكل عسل سي ان انتي بكتيري معناها، فهمت؟ وزيت اللوز زاد يرطب. فوالا المكونات لي زانغريديون انا ديجا كلهم حطيتهم في الميلونج هذا في الخليط الكريم هذه تغذية البشرة الجافة. العظم الاصفر نتاع العظمة بيان سور، الاصفر نتاع العظمة يعني ما دكتور نجم بالنسبة جربها ننصحهم يجربوها ويفون فوار. هذا راهو ما يساعدناش احنا لي زيستيسيان تبينا يجونا ونخدموا احنا صحيح، نخدموا لهم احنا في ما يسالش. هي ديما برنامج كيما تفكر نجم الدين حكينا السمانه فما زيد عباد ما تنجمش تمشي، فما عباد ما تقدرش تمشي للسيتي صحيح، معناها
ديجا فكرنا نجم الدين ديجا حكينا وقتها قلنا العروسه قبل ما تجي تعرس وما حتى قبل بعام تبدا تحضر فيه روحها تحضر في البوم تاعها تحضر في شعرها سا ديبون انت واللي يعني البروسيدور تعملهم خاطر أي. اول حاجه امكانيات وثاني حاجه لي بروسيدور ياخذوا وقت ولي زيفي نتاعهم يعطيك الصحه مثلا انا باش نعمل بيلينغ عملت بيلينغ باش يقعد وجهي احمر ثم قشور بعد وجهي باش يحمر باش يقعد احمر تقريبا شهر فهمت علاش معناها لازم قبل برشا وقت انت وشنو نعمل بيلينغ الا زال كيف تحب له قداش من سيونس باش تلقى معناها لازمك تعرف روحك علاش قادم وتسبق مش تجي قبل العرس حتى البي ار بي مش محصله حتى الكومبليمون ساعات يعني كومبليمون ماشي عروسه تجي ليلتها وتعمل كومبليمون تمشي من الغدوه عندها بلايص زرق ولا مش العروسه تحب تعمل مكياج بيرمانون تعمل الليله غدوه تمشي بيها ولا تعمل بوتوكس ليله العرس واللي فيه ما يجي كان بعد العرس الجمعه جاتني وحده فيونساي عملت بي ار بي وجاتني الفيونساي نتاعها عملت قبل بالنهار ماشي ولا ازرق ولا تجي تعمل بيلينغ وتمشي بعد كي الستيسين تقول لها اي تو شامل ايبيلاسيون هنا خساره مش منها هي ما نعرفش كاين قالت لطبيبها اللي هو نهار فيونساي من غدويك سامحني معناها ايلوري دو قول لها راهو معناها لا تنبه بيان سور تنبه على خاطر تنجم كيما تنجم لي زانجيكسيون هذوما يتعداو لاباس كيما انا سبحان الله تصادف شويه زروقيه هكا اما توم ولا حموريه اكثر في البي ار بي يعطي نتيجه الزروقيه من الاول اكثر العباد اللي عملوا بي ار بي سا ديبوينت ولا انجكسيون كيما هو شنو هي الزروقيه هي بالصدفه جات لبره في عرق جويد فهمت على غالب ما تنجمش تتحكم فيها برشا الحكايه هذه وي انت ولا لازم هذيك 3 4 جور الاولين ولا والله ميزوثيرابي ولا بي ار بي نصار شنو هيرين ثلاثه كيما قالت سلمى هي اللي هنا الفوت مش من الحريفه ولا الباسيونت الفوت من هنا لا ساعات لا من معناها مش الفوت يعني هي يلزمها تعلم الحريفه تقول للطبيب راني انا فيونساي اليوم اذا هو عمل لها ما سامحني معناتها ما يصيرش فهمت اما اذا هي نعم قبل بنهار عملوا فيها خير غدويك فيونساي وسورتو تاع البي ار بي كلام اللي فيه تاع باش يجي بعد فوالا وحتى من البلاصه من نجبدوا لها يداها زرقاء وهي باش تلبس ديكوتي نجبدوا لها لا صارت الفون دو فيها في يدها وفي كل شيء لا لازمها الشهر الاخراني هذاك ما تمسش فيه حتى شيء دي بريفيرونس باش تبدا حاضر على الاقل الكون تاعها راكحه تعمل ايبيلاسيون ولا حاجه الماسك هذين نحطوه نصف ساعه على الوجه وبعدين نمسحوه بمنشفه دافيه منشفه دافيه ومنصوح به كما قلت لك للبشره الجافه والا للبو ميكس البو غراس اللي هي تبدا نجموا نحطوه ما نحطوهش نص ساعه نحطوه ربع ساعه وبعدين نمسحوه فهمت بالنسبه مثلا اليدين العروسه كلهم سانتريسو باش تلبس خاتم وندرشو كذا فوالا نعملوا الزبده ما تكونش مش مارغرين زبده ومعها قارص في اليدين بوندون ان موا يدمي قبل العرس في الليل جانسيست بيان في الليل والصباح نغسلوا يدينا بالبي خاطر الزبده تكبش في البو تنجم نلقاو النتيجه العكسيه والقارص مفعول قارص يعني بيض بيه بيض فوالا الزوز حتى الضوافر يقويهم وينحي السفوريه من الضوافر ومجربه هذه راهو فريمون يلقاو افي مزيان ياسر اني نعرف نعمل سلطه لازم ندخل في القاعده فيتامين سي بيان سور من اهم الحاجات نعرف الويل دارغون والقارص مع بعضهم في بان هيك اللي توفر به خارقين للعاده سورتو لي زونغل ننصح بيهم كليونيتي اللي تمشي مثلا تركب فو زونغل وتلقى مثلا يشدوا يحكوا لها الفر الناتوريل برشا لين يولي ابيمي وتولي العاد تنجم تعمل عليه حتى شيء ننصحها باش تعمل ويل دارغون والقارص بالحق سا رونفورس لي بروتين فوالا البروتين بعد ويل دارغون البروتين اكيد انتم تخدموا البروتين ديجا لشعرك كما قال حسين زغويني قبل به البروتين للشعر ومنك ديجا زاد يطول قوي الضوافر بالباهي بالفعل وتوا ثما دي فيرني سبيسيال بروتين بعد ما وحده تنحي الجيل ولا الفيرني بيرمانون يبداو ضوافرها ابيمي تحط البروتين يقوي لها بروتين سي با شير راهو معناتها سافا تنجم تشري اي وحده معناها بعد البروتين للشعر نلقاو بروتين للضوافر حاجه مزيانه برشا
الوغ مدام سلمى، هذا هو بالنسبه لليدين. قلنا نحطوا الزبده والقارص لليدين. نعرفش شنو مثلا اخر شامبوان اللي تغسل به شعرك. اذا كان شعرك متقصف وحسيت اللي فريمون معناها تعب شعرك، فهمت، بالشمس، وتاخذ معاه الشامبوان نتاعك الكميه اللي انت باش تستعملها باش تغسل شعرك، تحط مغرف عسل وتحطه بالبدا في شعرك، وتحط الماء، تصب عليه الماء بالباهي وتفرك شعرك بالكدا. جربها هذيا بوندون 2 موا، كل مره تغسل شعرها، فهمت، تشوف معناها شنو هي النتيجه اللي تلقاها في شعرها. هذيك اللي يبولوا يبداو متقصفين كل يتنحاو والشعره تلمع وتتقوى وتتغذى. بالنسبه مثلا زيت للشعر الجافه نعملوا لها زيت القطانيه. الشعر المزيته نعملوا لها زيت النعناع. زيت النعناع، اي نعم، هي البرشا لدى القشره والنعناع وتحس الفريش. اليوم عطتنا برشا نصائح. اللي شعره مزيت وجنرال ديما يبدا عنده كل حكه في راسه. كوزميتيسيان. فوالا بالحق معناها هذوما نصائح المصارعين يستفيدوا منهم برشا. اما اسمع، ما توصل العروسه تعرف كلها عسل ولات هيك ولا شهر العسل. عسل في عسل. ايوه. وبالنسبه للشعر المتساقط عندنا الروزماري، زيت الروزماري. هذايا معروف معناها فريمون للشعر اللي يسحقوه برشا على خاطر البريود هذه خريف الشعر برشا. يعني احنا نقولوا كليل هيك ولا والله الكليل. اي روزماري. فوالا. تعملوا لشعرك، تنجم تعملوا حتى لحواجبك، وتنجم تعملوا شويه للشوافر، ما تقربش برشا معناها. ياخذوا بالوحده نتاع الماسكارا باتوني تلمبيب في الماء من الاول باش ما تشربش برشا البرودوي، ومن بعد دوبلاش تحطها في هذايا زيت الكليل نقل، وتعدي هكا عينيك مسكره شويه على الشوافر، تخليه حكايه نص ساعه 7 دراج، وبعدين تغسل وجهك. تقولي يطول الشوافر، هذا يطول الشوافر، يغزر الحواجب، يخليهم يعاودوا يطلعوا بالكدا، فهمت، وحتى للشعر معناها يوقف تساقط ويخلي الشعر تعاود تطلع. هي ديجا العروسه توا هذا نعملوها حتى الكل، مش لازم بالعروسه، على خاطر العروسه تنجم بعديكي تركب لي فو هذوكم سي لي فوسيل، سينو تو فما سيلاسيل، فما برشا فما برشا حاجات معناها ما تحيرش العروسه نهار عرسها في الشوافر نتاعها بالكل. كيلك سوا العروس وزين العروسه تطلع واو العروسه. ديما باللي راجو في الشعر، في الشوافر، الحواجب، بالظوافر. تمشيلو نحن بعد كي نحيك الشوافر، صحيك الشعر. كيلكو سوا البوتي نتاع العروسه في التالي لازم باش تخرج واو، تخرج عروسه قنبله. وسيرتو كي يبداو لي راجو مخدومين افيك فيناس. يعني مثلا ما تخدمش راجو تبدا ظاهره اللي هي ارتيفيسيال، تركب بشوافر، ركبهم سيلاسيل، ما تركبش كلي بوكي هكا وتبدا مظاهر اللي انت مركب صحي هكا ريدو في. اي حتى العروس ممكن ليلتها ما يفيقش بها ويقول واو ليله العروس قداها. لا اذا كله يقعد ما يتنحاش. سيلاسيل يقعد، سيلاسيل بيان سور يقعد. هذايا ما يقعد بوندون 25 جور هكاكا، ابارتير دو 20 جور يلزمها ترجع باش تخدم رومبليساج. فوالا احنا نقول ديما شوف معناها العروس تفجع اي وش بها حتى تنجم تتفجعك. حتى العروس ينجم يكون لا ينجم يتلهى بروحه للعرس ومن بعد يولي يصير. قال يدي بالعجوزه الجمعه اللي فاتت الدكتور يدي بالعجوزه نقدموا له تحيه ونجوا له. قال اني نجم نمشي الساعه الاخرى حتى بلحيتي من الحاجه. وبعد تولي كرش وبعد يولي تلقى الراجل هو اللي حامل مش المرأة حامل.
هي الغالب بعد العرس لي ترانسفورماسيون هذوما يصيروا عند المراه وعند الراجل. حتى المراه بعد الجروسيس برشا يكونوا حليلتهم بعد العرس وبعدين فريمون معناها ما عادش يعتنوا بروحهم. صحيح. بالنسبه لهم البيك وصلت له الجارونتي عندي راجل خذيته. هذه نظره خايبه. المراه يلزمها تحب روحها. انا نقول لهم المراه هي العمود الفقري للدار. هي اللي تهز وليدها وهي تهز راجلها. اذا شافوها هي ديما حلوه ومزيانه ومقدوده ولا هي بروحها هما مش يحفظوا الشيء هذايا منه. حتى الراجل لازم يعطيها الانفورماسيون اللي هو يحبها مقدوده ومزيانه. وي بيان سور. ثم رجال ساعات هما سبب في انه المراه زاد سايبه روحها. فما سي فري سي فري. كي تتزايل وتعمل حاجه هيك يلاحظها الريمارك يقول له والله يا محلاك اليوم اتسترا فهمت ولا تولي تولي هي ديما تحب تحاول تعمل حاجه هيك باش تعجبه فهمت. راجل مقرا محليك واو تفتق اليوم عمل انه ما راحت شيء سمعني فيها. ثم ناس تفيق مستاخر انا عنده قداش من عام مع المدام عايش من بعدها يولي فات يقول ريحتك ديما بالجفان وريحتك بالبصل من الاول هذا. اي فوالا. اي المراه هي يلزمها تلهي بروحها يلزمها العمود نتاع الدار. اذا انت شافوك صحيح اذا انت شافوك ملت شويه راهو باش يطبعوك ويميلوا كلهم. يعني هي يلزمها تعود راجلها انها ديما هي مقدوده من الخطبه للعرس لبعد ولادات الاولاد كلنا تصير انها هكا اوقات نفدوا فيها نقلقوا ما نعرفش بعد جروسيس بعد كذا فهمت نسيبوا روحنا شويه. اما ما يلزمش الوقت هذايا يطول ويلزم الانسان في صفصه يعاود يهز روحه تعمل ريجيمها تعاود تعتني بروحها تعاود تلهي بروحها فهمت باش تقعد ديما هذيك ستركتور قايمه. وحتى البسيكولوجي باهي برشا يعني. اي مالا ثم الاوبتيميزم ثم مالا احنا عندنا عقليه كون المراه تقد كان راجلها ويلزمها ديما اول حاجه روحها. انا نقول بالنسبه لي انا ضد الحكي اوكي باهي راجلها باش ديما تقعد في عينيها حلوه ومزيانه ويلقى مرته ديما مزيانه مع انه اونتر بارونتيز فما برشا رجال نساهم ما شاء الله وتلقى هو ما يعني سامحني ما بالحق راهو خارج على الموضوع. يا ما يركزش فيها تلقاها ديما يغزر كان نسالي البال فما انواع وتلقى مرته ما شاء الله عنده مراه في الدار. اما هي زاده اسونج للمراه. اما المراه حتى ليها هي نفسيتها كما قال الدكتور. احنا اول حاجه كي تبدا المراه مورالها شويه طايح شويه ولا مقلقه ولا حاجه اكثر حاجه تفرد المراه هي الرولوكينج بالحق تمشي تبدل اللوك نتاعها تبدا ستريسي انا نبدا ستريسي ولا مانيش سعدة نمشي نبدل كولور شعري نبدل حاجه نبدل حوايج بنعمل حاجه. شكرتك هذه دكتور تخرج من المونوتونيه هذاك الروتين هذاك. اي ما عملتكش في حاجه الجمعه اللي فاتت وقتها جاي قلب العجوزه قالت جيني باسيونت اني قالقه اعمل لي حاجه. اي قالقه فده بدل بدل خشمه. اي قولوا اني قالقه لا واش صافا تبدي الخشم والله بالعجوزه هكا قلب عليها. سي لا في اون في بور كيلكو شوز احنا نعيشوا من اجل حاجه معينه ما كالتنوع وكل تبدلي حاجه كي تبدا مورالها هكا ولا تبدا ستريسي ولا خارجه مثلا نقولوا احنا لا قدر الله من اوبيراسيون ولا صارت الهكا ولا سبحان الله ضغط الحياه ضغط الخدمه ضغط الدار ولا الاولاد علاش لا تمشي تبدل اللوك سورتو زاد المراه تولي تلوج روحها اكثر وتلاهي بروحها اكثر كي تحس بوان فيبر نتاعها انه راجلها ما عادش لاهي بها كالعاده تولي الشيخ. هذيك علاش قلت لك انا المراه احنا شو انا اعتقد هكا من انا يعني انا من نفسي انا هذا كلامي انا ما ملزم به حتى انسان. المراه هي اقوى من الراجل تتحمل اكثر منه. المراه كي تحب راجلها يقعد ديما مريقل معاها هي اللي يلزمها تخليه اللوبليج تعمل له جو تعمل له اموره الكامله في الدار باش ما يمشيش ينوجع وهي كل مره تبدل له اللوك وتبدل كذا وتبدل فهمت باش الراجل يحس اللي مرته جديده ومتجدده مش عنده مراه يحس نفس المنظر اللي اخذيها فيه
قاعده عليها ما نعرفش 20 سنه. احنا نسي اصل في الدار باغ اكزومبل ديما قاعده في الصاله هيك تقلق منها سلام اذا بيك تبدل ساعه ديما تبدل اذا بيك تبدل حتى روتيني فوالا حتى لي بلا اللي تاكل فيهم المرات هي نفس الكركاس اما كل مره بروح جديده وكل مره بحاجه جديده. راجل يقول لك ناكل في مقارونه في المقارونه نحكي على روحي مثلا يا مرته ديما نفسها يقول لك سي بون j'ai 26 ans de mariage. J'ai 26 ans de mariage وراجلي الحمد لله ربي مازال لي بيا الحمد لله. باسكو انا معناتها اللي هي بروحي بالحق معناها يحكي على الجميع كيما نعطي امبورطونس لاولادي والراجلي والخدمتي والكل شيء نتلهى بروحي. نصيحه هذه منك سلمى للمستمعين الكل يتلهوا